صباح الخير، تحية صباحية تقال مطلع النهار، وفيها دعاء بنهار سعيد مشرق خال من المتاعب والحزن والشرور. وتحية الصباح عادة طيبة متجذرة. قديما كانت العرب تقول عمت صباحا، أي عمت البركة لك، ويستبشر الناس في صباحهم بقول صباح الخير، فهي تصنع حالة من الود والوئام. وصباح الخير كلمة عربية فصحى تستخدمها معظم اللهجات العربية، لذلك ستسمعها أينما حللت في المشرق والمغرب. وقد تستبدل بالخير كلمة أخرى توحي بالأمل والحب والجمال، ففي مصر يقال صباح الفل، صباح الورد، وصباح الجمال، ويقول أهل الخليج والعراق صبحكم الله بالخير، وفي بلاد الشام صباح الخيرات ويسعد صباحك، وباللهجة اللبنانية يسعد صباحكن وصباح الجور والنهدي، وهو ورد دمشقي يسمى أيضا الورد المحمدي، وهي تسمية أطلقها الغرب أثناء الحملات على بلاد الشام. وفي المغرب العربي يقول الناس صباح الخير بتسكين الحاء وترخيم الخاء، ونهارك زين، ونهارك دقلة وحليب، تيمنا بخيرات الحليب والتمور. وفي المغرب والجزائر ارتبط الصباح بالبركة والربح، فيقال صباح الربح، ويرد الناس تربح. وأنتم كيف تقولون صباح الخير في بلادكم؟